قولي أحبك كي تزيد وسامتي، فبغير حبك لا أكون وسيمة. قولي أحبك بحبك يا سوسي، بصوت عالي. بحبك يا سوسي. وأنا كمان بحبك أوي يا ميرو. على فكرة يا ميرو، انت كده الظاهر عليكي وش السعد عليا، ده انا كسبت النهارده مكاسب في الشركه مهوله. عشان كده ما جيتش على الغدا النهارده. معلش يا حبيبتي هعوضها لك. النهارده بقى ليلتنا ان شاء الله كده صباحي. تعالي لي يا بطه. وانا مالي هو سوسي. صباحي. اي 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 حبيبي. ايه ده؟ ده انا هنزل اديهم بالجزمه وافسلهم الكره دي. اوعي اوعي يا ميرو، اوعي بقى اوعي بقى. انا ما عندهمش دم. فين العيال الجزم اللي ما تربوش دولت؟ لاقيين حد يربي. ايه ده؟ انت يا راجل يا تافه، يا راجل يا عيل، يا راجل يا عيل، انا مش عارف انام. ايه اللي انت بتلعبه ده؟ مفيش حد يلعب كوره في وقت زي ده. وانت متنرفز ليه؟ هي دي مشكله جنب مشكلتي؟ انت عارف انا مشكلتي ايه مسيو سعد؟ ايه يا سيدي؟ ان انا من ساعه ما بدات العب باسكت كل باسكت بلعبه بيجي نفسي مره واحده اضيع باسكت. يا سيدي انا مشكلتي ان انا مش عارف انام. من فضلك سيبني العب. انت عيل صغير، ما تستحي على نفسك يا راجل يتهفي. اوه نو، انا مدرب باسكت بول. بول بقى وبيبي، وهتقرفنا طول اليوم بشكلك ده. لو سمحت مش سعد، انا اللي رفعت قضايا على كل شركات النظافه عشان بيقولوا على صفيحه الزباله باسكت. طب صفيحه الزباله باسكت والكبانيه باسكت، ولو راجل بقى ارفع عليا قضيه. ما تقولش كده تاني من فضلك. من فضلك انت ما حدش يلعب كوره في وقت زي ده. لا، يا اما هقطعها لك. يلا يا سعد اطلع. ادخل انت يا بنت، انت بتبقى جوه. ماشي، انا مستنياك لما تطلعلي. مش طالع. بعد اذنك بقى انا طالع. يا خساره جت. لا مش معقول العيله المزعجه دي، حاجه يعني لا تطاق. راجل طويل وهبل وقرع وبيلعب كره بالليل. سوزك سوزك ايه بس يا ميرو بقى؟ لا انا زعلان منك جدا على فكره. ايه ده ليه بقى؟ مش انا قايل لك قبل كده 100 مره ما تهزقنيش قدام حد غريب؟ معلش بقى، انت سيبك منهم وركز معايا انا. ماشي حاضر يا قمر. اركز تركيز، ده احنا ليلتنا النهارده صباح. ولا اقول لك تحب اركز من الاول؟ قولي لي احبك. لا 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 لا، تعالي لي يا بط احسن. قولي لي احلي لي يا بط احسن. بس كان في حاجه قبليه على فكره. تعالي لي يا بطة وانا مالي اهو. احنا ليلتنا مهببة النهاردة. فيها ايه يا سوسك؟ ده متسكلة معدي. ركز معايا بقى يا سوسك. سوسك حبيبي بقى. اوكي اوكي يلا.
عارف ايه الموتوسيكل اللي بقاله ربع ساعه بيعدي ده؟ ياه انت بتلكك يا سوسي كل ده عشان تتهرب مني. انا بتلكك وبتهرب؟ انا يا حبيبتي ابدا والله. ده احنا حتى النهارده ليلتنا صباحي. يلا في ده يا الحمد لله. ده اتقلب. لا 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 تعالي يا ميرو تعالي. راح فين؟ هروح اشوف الموتوسيكل. يا ست بقى خلينا بقى هنا. ولا انت بقى شكلك بقى بتتلككي بقى يا ميرو علشان بتتقربي بقى مني بقى. خلاص يا سوسي خلاص اهو اهو اديني قعدت اهو. يلا خلصني بقى خلصني انا اتخنقت. بحب اصورك عشان تشوفي شكلك. فين الرقه والرومانسيه يا ميرو؟ فين الرقه؟ يا سوسي ما كنتش بوسه دي بقى. انا اتخنقت. ليه؟ يلا بوسني وخلصني بقى. ما انا بوستك قبل كده مرتين في ايدك فاكره ولا ناسيه؟ اه خلاص يا حبيبتي. وبعدين بقول لك ايه؟ حسك عينك بعد كده عشان لو يعني عايزه تعيشي معانا في البيت ده. ها الشباك ده ما تفتحهوش ابدا ماشي؟ يا اما هكهربه طالما الواد اللي قدامنا ده شباكه على شباكي. بتجي عليا يا سوسي. لا خالص يا حبيبتي انا بس الواد ده اللي مش طايقه اصلا. وبعدين بقى النهارده بقول لك ليلتنا صباحي. لا صباحي ده احنا ليلتنا البرد. فين البت ميرو؟ صباح على خير يا حبيبتي. يعني مش سامعه؟ ملناش دعوه لينا دعوه ده قله ادب ده على الصبح. ايه ده ايه ده؟